يو السلام عليكم الدراري، فيديو جديد، في حلقة جديدة دراري، في لعبه جديدة عاوتاني. جيت لكم الدراري ب game جديدة لي game Blood Strike. المهم الدراري، قال لك شي ناس باللي Free Fire احسن من Blood Strike، هادشي اللي قالوا. وجيت اليوم الدراري كالخبره ديالي 6 سنوات Free Fire، جيت انني نشوف واش بصح تستحق انها تكون احسن من Free Fire ولا لا. التقييم ديالي الدراري على هاد ال game هادي غتبدا بحاجة بحاجة وغتكتشفوا نتوما، والراي ديالكم الدراري كيتحترم، نتوما عطوني الراي ديالكم ديال هاد ال game. اول حاجة الدراري، كما قلت انا باللي السلاحات يعني كاينين عندهم سكينات، ولكن دوك السكينات ما عندهم حتى شي فائده. يعني كان السلاح كيداماجي 34، صوبتي ليه شي skin داماجي 34، من غير تقدر تبدل ليه المكان ديال الذخيره. بحال الا كان كيضرب الذخيره، كان كيضرب بها يعني 30، صوبتي ليه الذخيره غيولي يضرب 60. ال silence، ما كاينش ال silence داخل ال game. ال silence كتقادو ليه حتى في سلاحك، كيما غنوريك دابا. نمشي للاسلحه هنايا، نمشي للسلاح، نمشيو لل SCAR، نمشيو لل SCAR هاد الدراري بحال هكا. دابا انا ال silence نقدر نديرو SCAR، ها هو شي، نقدر ندير ليه ال silence، نقدر نحيدو، نقدر ندير شحال من حاجة من هنا. غندير ليه ال silence زائد نمشي الدراري غندير ليه هاد اللعيبة هادي اللي مزيانه. مشاو عاوتاني غندير ليه هاد البلاصة ملي كنشدو، غندير ليه هادي زائد ندير ليه هادي مزيانه، ندير ليه عاوتاني هادي. وغنشوفو هاد الدراري يعني شحال هو كان كيضرب 30، غندير ليه 40 ال damage. يعني فهمتوا، يعني ما عرفتش هذيك اللعيبة ولكن 40. وتما فيك ما تبقى تقاد بحال هكا وتشوف. كتمشي الدراري الموصوبي، كتمشي لهنايا فينايا، المهم بحال هكا كتمشي كدير هاد التطبيق هادي. بقاو عندي ربعة، نديرو بحال هكا. دابا الدراري كتفك هادشي كامل، هادشي كامل كتفك، فهمتوا، بضغطة الزر. ما عندكش تا هاد منصوبيه، اش كدير؟ كتمشي حتى كدير، يعني كتمشي كدير، كتمشي تبقى تلعب به ماتشات وكيعطيوك وكيتزيدوا لك في ال level. المهم الدراري، كتمشي للذكاء الاصطناعي، التوصيات بالذكاء الاصطناعي. دابا هاد الذكاء هذا غيعطينا 24 في ال level اللي مزيانه، والذكاء الثاني حتى هو 24 ولكن بيزات اخرى. غندير تطبيق، صافي، SCAR دابا راه تكاد. okay، يعني واخا تشري لي سكينات، واخا ما عرفت شنو ال caractère، بحال Free Fire الدراري نيت. يعني كتشد، يعني ما كاينينش اللبسات، يعني تمشي تلبس لي سبرديله وتلبس لي سروال ما عرفت شنو، لا. هنا كاينين بحال هاد ال caractère هذا زورو، هاد زورو هذا كيعجبني انا. اش غندير ليه؟ غنشد هاد زورو هذا وغنمشي للمظهر. المهم الدراري، ملي كتمشي السكينات ديالو، السكينات، فهمتوا، هما السكينات ديالو، يعني كتلبس ليه حتى الحطه اللي عجباتك وكدير. ولكن هاد الحطات كتشوبي بهم ويقدر انهم يعطيوهم لك فابور تو زهرك. القتال، هاد ال caractère هذا كيفاش كيقتل بنادم، نديرو الفيديو. كيهبط عليه بحال هكا. هادي ديال ديك اللعيبة ديال التفناش اللي كاينه في Free Fire، غير هي كترجع لك ما وكتعطيه هذا كيشدو كتشكي وكتدور ليه عنقر مزيان. المهم دابا خدات هاد ال game هادي اللي هي Blood Strike، خدات دابا شحال من، خدات دابا ثلاثة نجمات الدراري، ثلاثة نجمات اللي خدات. المهم انا الراي ديالي انا حطيت في هاد ال game زائد هاد ال compte الدراري ماشي ديالي، كون عاودت شي compte هنا راه كنت غنبقى ال zéro. زائد الدراري، هاد ال game هادي ما كتلعبكش مع البوتات، يعني كنتي بادي، يلاه بادي ال compte، يعني يلاه بادي، ما كيطيحوكش مع البوتات، كيطيحوك مع بنادم ما كيعرفش الضحك. ما كاينينش البوتات. باش نقول لكم نديرو الدراري واحد. المهم الدراري، دابا دخلت غناخذ ال caractère اللي غنلعب به اللي هو زورو. كيعجبني هاد الدراري الصراحه، يعني انا دخلت ال game وعجبني الصراحه. what، ما تقولش لي الدراري بقيتي SCAR فيديو، ما عرفت. المهم الدراري، هاد ال caractère هذا اللي كيعجبني، يعني الا كنت مفايتي بحال هكا غندير ديك اللعيبة وغنجي من وراه وغنقتلو. هاد السلاح الدراري هذا بحال، فهمتي، كضرب ضربه واحدة واعر. المهم ال compte الدراري ماشي ديالي، غادي العشيري عطاني نلعب بي. او اللي دخله، واو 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 واو. تصفيقات حارة، تصفيقات حارة بعدا كاينات. Blood Strike، شوف، لعبات لعبة ناضية، كنصفق الدراري، تصفيقات حارة ال Blood Strike الدراري. هاد اللعيبة هادي خمسة النقاط الدراري، خمسة النقاط لصالح Blood Strike. هادي ما كاينش فيها المنازعة الدراري، مزيانه ال map. المهم مزيان مزيان مزيان. الهبطه كي دايره. okay با شاد الدراري، شوفوا الدراري، خمسة النقاط، خمسة النقاط الدراري على البدايه. Blue Strike خديتها Free Fire. اسمحي لي وصافي. المهم راه حيت الخبرة ديال 6 سنوات الدراري Free Fire، يعني ما غير كان ماشي غير كنضحك عليكم الدراري، راه كنقول من نيتي، فهمتوا الدراري؟ يعني ماشي شي حاجة ولا دايرة ليا اللعبة شي حاجة باش نبقى نقول لكم نضحك عليكم نتوما. sniper ديال ال game هو هذا. شوفوا كي داير ال sniper هذا، شنو نتيري بيه. هذا شفتو في واحد الفيديو جاب بيه headshot، ضرب ضربه في الخوا جاب فيه headshot. montage وداك الشيء راكم عارفين الدراري، ما تثقوا باي حاجه. المهم ال loot، نشوفوا ال loot والدراري كيلوتيو الصنادق، هاد الصنادق هادو كيلوتيوهم بحال هكا. Okay فيه سلاح زوين. هاد السلاح الدراري هذا هو اللي قال لي صاحبي راه كيعجبني. علاش؟ حتى هو بحال FAMAS، كما كنقولوا حنا FAMAS ديال ال game ديال Free Fire، هذا هو FAMAS ديال ال Blue Strike. كيضرب كيضرب وكيعاود شي، كيضرب ثلاثة ضربات وكيعاود، فهمتوا؟ يعني مزيانه الدراري، العمارة ديال السلاح مزيانه. او واحد بان لي هنايا شو الدراري كيبان لك رجلين. Free Fire ما كتحس براسك حتى كتغدر. هما كيضربوا، هما فايتين فايتين، هما تسير قتلو هو بعدي. هاد الدراري مفايتين لوتي نغدر. ها headshot الدراري، فهمتوا؟ يعني ما كاينش الضحك، ما كاينش اللعب. Okay عندو هاد المهارة ديال، فهمتوا، ديال السرعة. مزيان مزيان، كامام كامام مزيان بحال هكا حتى لهنايا. غنشوفو الدراري واش نقدروا نديو ال wins ولا لا. حق واحد الحاجة الدراري، واش قلت لكم ولا لا. المهم ما كاينش الدراري هنايا البوتات، كاين بنادم ديال بصحة باش نقول لكم، يعني ما فيهاش ال game البوتات بحال هكا تقول زعما كاين ان شاء الله بيض غيدوني البوتات. شنو هاد البلاصة؟ شنو هادشي؟ فين مشيت انا؟ What the fuck. درت الطيارة ديال الميريكان، هاي الطيارة ديال الميريكان الدراري، هاي شو الدراري، اقوى طيارة في العالم. ما عرفتش الدراري شنو غندير، ما عرفتش شكون ندير هنا انا اصلا، شكون ندير هنا ما نعرف الدراري. نمشي نخرج بحالي انا بالي كاع نهبط الدراري كيفاش كيهبطوا بحالهم باش نقز. عندك الموت، عندك الموت الدراري. واو ذهبية، خرج مني اللون صفر، خرج مني اللون صفر مزيانه. النقزة المنقزة. واو الدراري شوف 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 الدراري الهبطة كي دايرة، شوف شوف الدراري. واو والله الدراري تا Free Fire، اسمحي لي، ولكن باقا Free Fire متوفقة على Blue Strike لحد الآن. يعني Blue Strike يلاه عندها 5 النقاط باش نقول لكم، يعني لحد الآن قابل للإنعاش. يعني الا مت نقدر نتعتق عاوتاني كما دايرين Free Fire داك القلب ديال جوج مرات مزيانة. المهم البلاصة اللي كنت فيها في الأول ياك، البلاصة اللي كنت فيها في الأول مزيانة. والدراري واحد الحاجة أخرى، بحال انا دابا بغيت سلاحات مطورين، نقدر نمشي ناخذهم من الماكينة، الماكينة هاهي غا حدايا، ولكن انا دابا بعيد ال zone الاخرى الماكينة ما كايناش حدايا. يعني كنمشي نورك على هاد اللعيبة هادي، كيعطوني واحد التليفون، كنمشي كنقلب نهبط موطور نهبط طوموبيل. ولكن الدراري هادي زوينة، نهبطها دابا. متطورة سلاحات، ناخذ هذا او لا هذا، ناخذ هذا. ها هو الدراري خدينا هذا، شوف بحال هكا ناخذ الدراري MP5. نان كنطماج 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 وريا. باش الدراري ما حسيتش براسها صاحبتي، بديت كناكل في الطق. المهم مزيان خدينا الدراري اللعيبة هادي تي مزيانه. حتى لدابا الدراري خدات هاد ال Blue Strike على هاد اللعيبة هادي 2 نقاط، يعني دابا شحال ولات؟ 7 النقاط ياكم، 7 النقاط الدراري اللي ولات. وفاش كتنقص بحال هكا يعني كيعطيوك المضل. اما Free Fire الا نقصتي متي على عاود صافي، الا نقصتي مشي بلاصة عالية متي. Blue Strike لا، الا نقصتي كيعطيوك مضلة. بلاتي نشوف واش هاد اللعيبة ديال المضلة واش بصح. وواحد الحاجة اخرى عاوتاني فاش كتنقز، يعني فاش كتنقز بحال هكا، يعني بحال انا هاد اللعيبة ديما فيهم غنطلع بحال هكا، غير يدير ايدو غنطلع، فهمتوا الدراري؟ مزيان. انا غندير عاوتاني ايدي ونطلع. غنشوف واش كاين هاد اللعيبة ديال المضلة ولا لا. كاينه مضلة شتيها، يعني الدراري ما كدامجيش لا طحتي الارض. هذه بزوينه ثانيا، يعني هذه يعني نزيدوها مع ديك جوج نقاط اللي خدينا، هي 7 نقاط بقات كما هي ما تبدلاتش. الزونه الدراري كداماجي مزيان. وهاد الزلقه هادي الدراري، هاد الزلقه شوف الزلقه شوف كتبقى زالق لتحت مزيانه. وهاد اللعيبة هادي كنمشي بحال انا ال zone، بلاتي هاي ال zone داماجيتني ياك، ال zone كداماجي فيا زد انا خرجت من ال zone، فهمت؟ واخا عندكم نتوما ديك اللعيب ديال الطاطسويه في ديال Free Fire ديال السرعه، ولكن هادي مزيانه الدراري ديال السيف كيخرج بالزربه، مهارة زوينه. المهم 7 نقاط دابا اللي وصلنا، باقي حتى شي حاجة ما فهمتش ما زوينة. زكا دير هاد الخيط، دير هاد الخيط الدراري، بغيت نشوف بحال هكا زعما نبقى الفوق. الا كانت تبقى الفوق لا مزيانه. اوه زعما نقز زعما بغيت نمشي لشي بلاصة، واو مزيانه شد لعيبتي مزيانه. بقى جا الدراري 3 الكيلات، راه حيت الدراري بلا ما تضحكوا عليا، راه حيت يلاه بادي الدراري ال game باقي ما فاهم فيها والو، راه غير دخل نعرفش انا مزيان. راه حيت انا رجع عندي صاحبي قال لي بلي كاين واحد ال game سميتها Blue Strike، قلت لي بحال شي هاد ال game ديال ال survival ولا شي حاجه، حيت الدراري انا عزيز عليا ال gaming ديال ال survival. قال لي لا هي بحال Free Fire وحسن منها كاع. قلت لي ويلي احسن منها؟ قال لي والله حتى احسن من واحد في glitch، واحد في glitch، شي واحد في glitch. او بابا غنموت، واه شحال واحد اخر هنا، واحد اخر هنا الموطور. واش شحال خلى ليا الدراري في الدم، واش شحال خلى ليا الدراري في الدم. المهم ما علينا، قلت ليه قال لي راه احسن من Free Fire والناس باقيين كيلعبوا Free Fire راه قدامات وكذا وفيها الهواكري بزاف وشحال من حاجة. قلت له ارلي ودي نجربو ونديرو عليه فيديو ونشوفو واش احسن من Free Fire بصح ولا غا هضره خاوية. عطاني كونتو، دخلت صورت لكم فيديو نيشان، ما قصرتش، ما عرفت وريني غير شي ميزات عندهم تما، هي داكشي اللي وريتكم انا في البداية ديال الفيديو، داكشي اللي كنعرف انا صافي وريتو لكم الدراري بحال هكا. فيها الدراري بيبان تقدر تفكهم تقدر تسدهم حس. المهم مزيانه الدراري، كتبان لي احسن من Free Fire لحد الان. Free Fire عندها 10 نقاط على دوك الهواكريه اللي ولاو فيها، ولا الدراري عندها 9 نقاط، يعني تنقصوا لها النقاط، والجليتشات غنحسبوهم مع ديك النقطة اللي مشات، فهمتي؟ يعني نص نص. المهم دابا Blue Strike عندها 7 نقاط كتستحقهم عن جدارة واستحقاق، يعني مزيانين. دير الطيران مزيانه. المهم مزيانه قبل الانعاش، يعني الا مت غنموت، الا مت غنموت، يلا فهم، الا مت غنعاود نحيا عاوتاني، فهمتوا الدراري؟ وهاد اللعيبات واحد هنايا، شي واحد هنايا الدراري، فايتين في ال zone، فايتين في ال zone، فايتين في ال zone. وحلت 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 الدراري في ال zone. بلا ما تسولوني كيفاش غنخرج، ولكن غنحاول انني نخرج. ايوا زلقه الدراري، خرجت الحمد لله، خرجنا من ال zone. واخا هي كانت قريبه، فهمت؟ يعني كانت قريبه، ما استخدمتش ديك المهارة الدراري مزيان. المهم حتى لدابا قاتل 5 الكيلات، وها هو السادس بان لي هنايا، 6 الكيلات بان لي هنايا، هو السادس. المهم الدراري Blue Strike زوينة احسن من Free Fire، علاش؟ فيها منظور الشخص الاول وكتشوف داكشي مزيان، ماشي احسن من Free Fire، احسن من Free Fire الدراري تقولوا لي علاش وكيفاش. المهم باقا دابا لحد الان Free Fire اللي باقا متفوقه، باقا Free Fire دابا هي المتفوقة بكل صراحة الدراري، زعما ماشي غنضحكوا ولا نكذبوا على بعضيات. ايوا ايوا هارب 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 الدراري، يا ربي ربي طيح طيح، واش هذا ما كيموتش؟ شحال عندو في ال health هذا؟ شحال عندو الدراري في ال health؟ طيران هاو غير بالي هنا، هاو ها من الصباح وانا كنداماجي، من الصباح وانا كنضرب فايت ماشي واحد لهيه الدراري. واش شحال ديال بنادم ميت هنايا؟ كان فايت ماشي واحد لهيه. هاو هاو. ها هو هذا، هو هذا، ايوا طاح. مزيان الدراري، حتى لدابا قاتل 7 الكيلات عن جدارة واستحقاق. بقاو ليا الدراري 5 ديال البنادم، 5 ديال عباد الله. واحدة اخرى، اي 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 اي، عندها sniper، عندها sniper، كضرب الدراري ب sniper، كضرب ب sniper. واو، هاي جاي، هاي جاي. خوتي خوتي خواتاتي، ما بغيتش نموت، ما بغيتش نموت. الطيارة، يا ربي يا ربي يا ربي، فو مت مت الدراري مت. كيفاش قتلاتني؟ كنت باغي ندير داك اللعيبة ديال الهروب. مت مت مت. واش نقدر نحيا؟ okay، قدرت الدراري انني نتعتق. مزيانه مزيانه الدراري. عندي الفلوس، غنهبط دوك اللعيب ديال ال drop، غنهبطهم دوك اللعيب ديال ال drop وغنلوتيهم. okay، ارلي واحد drop هنايا، هذا زيدني. ندوز الدراري 10 ثواني بالزربه ونزيد واحد اخر. هادشي بقاو ثانيه، جوج، واحد. زيدني واحد اخر، تزيدني. شنو النقط؟ خد SCAR، خد SCAR، خد ال loot. What the fuck الدراري، عرفتي ما حسيتش براسي حتى مت. واه، اجي اجي، طحت، ماشي مشكل. المهم الدراري، كنت باغي نبدل pistolet، ياك؟ okay، مزيان. بلاتي نطلع بحال هكا. لي pistolet، لي pistolet بلاصتي هذا. okay، مزيان مزيان. حيد ليا صاحبي السيف. مزيان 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 الدراري، مزيان دابا، مزيان، ماشي مشكل، ماشي مشكل. يا كي دارت لي الدراري، ششماتني بالرجل، كنت باغي نهرب. هذا ديك اللعيبة الدراري ديال ال aim، يعني ديك المهارة ديال ال aim تقدر تجيبني headshot. يا شي واحد هابط حدايا، شي واحد هابط حدايا. ال loot، ال loot، خاصني دابا ال loot الدراري. ماما فاتين، ماما فاتين. ايوا هو ال aim، تفو aim الدراري. المهم تهلاو الدراري، كان معكم زيدوكس. بغيتو الدراري ندير لكم الحلقة الثانية ونشوفوا clash squad اولا الفرق، قتال الفرق ديال Blue Strike، نشوفوا حتى هي شحال غتعطينا. ندوزو الدراري، كان معكم زيدوكس، تلاقاو في الفيديو الجاي، تهلاو.